السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم في قناتكم انفوتيك فان. في هذه الحلقة غادي نعرفوا علاش كتبت في العنوان ديال الحلقة أن نوت 4 أحسن من نوت 5. غنعطيكم مميزات ديال النوت 4 ومميزات ديال النوت 5. أنا ما عنديش في هذه الحلقة النوت 5، يعني غندوي لكم على مميزات ديال النوت 4 اللي أنا كنحبدو على النوت 5. نقول شنو مميزات ديال النوت 4 اللي ما غلقاهمش في النوت 5 والعكس. بالنسبة للنوت 4 غادي نقدر نلقاو ديجا البياس ديالو في السوق موجود بالنسبة لبياس دو غوشونج، أي أجزاء ديال الصيانة ديالو باش نقدرو نبدلوها. اللي لقاو زعما قالك خايب في النوت 4 هو بالنسبة للبصمة، خاصك دير ديما اتجاه من فوق إلى أسفل، وإلا دير بحال هكا بالجنب اوكي على الجانب. أنا بالنسبة ليا كنلاحظ أن هذا ماشي مشكل. بالنسبة للكاميرا السيلفي في النوت 4 فيها 3.7 ميجا بكسل، بالنسبة للنوت 5 فيها 5 ميجا بكسل. واخا أن كان عندي ان جي 5 كانت فيه اون كاميرا حتى هي 5 ميجا بكسل، ولكن كان معها ان فلاش، يعني 5 ميجا بكسل افيك فلاش احسن من النوت 5 كيبان ليا. ملي غنحلو لا كوفرتور باش نعرفو لا كوفرتور ديال النوت 4 اوريجينال، كنورقو عليها ما كتهرجش، كتكون فليكسيبل كما كيبان لكم. هذه اوريجينال. اللي نقدر نقول لكم المميزات اللي زوينه في النوت 4 ما لقاوهاش في النوت 5 هي اننا نقدروا نبدلوا لا باتري. اوكي نقدر نشونجيوها الا خسرت لينا. بالنسبه للنوت 5 الا تسدات وكاين لا كوفرتور ديالو ديال الجاج الا تنفخات كتهرس الكوفرتور ما كتلقاهاش، كتهرسات لك. هذه شي نقطه خايبه اللي كاينه في النوت 5. النوت 5 عنده عاوتاني الظهر ديالو كوفرتور، لو ورقتي راك تبقى البصمه عندك هنايا الوجه ديالو هو حساس بالنسبه للبصمه، كيبقى متسخ بالنسبه للبصمه. بالنسبه للنوت 4 لا. الكاميرا الخلفيه بجوج متفقين فيها 16 ميجا بكسل، يعني بحال نفس الصوره. اللي زوين في النوت 4 او ما كاينش في النوت 5 هو نقدروا نزيدو ميموار اكسترن، ميموار ميكرو اس دي، كيتحمل استعاده ما بين 200 جيجا حتى 500 جيجا اللي كانت دو بون كاليتي. بالنسبه هذه كتكون ميكرو سيم، اخرى كتكون يو سيم، يعني نانو سيم اصغر من هذه، يعني خاص تقطع صغر من هذه مازال. لي زوين قلنا ميتيرونج البال خلينا نهزو معنا اون دوزيام باتري دو سوكور. بالنسبه للنوت 5 لا، خاصنا نشرو باور بانك. الباتري باش نعرفو اوريجينال مش اوريجينال كتكون عندكم هنايا واحد لا ديفيرونس غتبان لكم هنا، لكم واحد الخطوطه كاينين هنايا، شنو كاين خطوطه هنايا واحد سي لا بوس ان اف سي، ما فيها تجسس لا والو، زعما تشدوها تخسروها. اوكي لا بوس ان اف سي راه معظم ديالكم دابا ولا عارف شنو هي، باش الخدمه ديالها هي بوس دو سيكوريتي. اوكي الاقل والاكثر كدير فيها معلومات، كدير بها جيستون اوتوماتيك. بالنسبه عاوتاني باش تعرفوا على نوت 4 و نوت 4 الصيني، خاص تشوفوا هنايا، تدخلوا هنايا تردوا البال انه ميكونش ماد ان تشاينا. توت فاصون الا خدمتو بالكاميرا الاماميه بالنسبه لنوت 4 الصيني غتلقاوها ناقصه شويه، هاد الكاميرا الاماميه ناقصه، الكاميرا الخلفيه ناقصه. بالنسبه للمحقق نبضات القلب قدر يكون خدام حتى في الصيني، ردوا البال معاه. داكور كما قلت لكم هنايا خاطر تركبوا ميكرو اس دي في النوت 5 مقدرش تزيد، تقدر تزيد في السعه ديالو فهمتيني، خارجيه اكسترن. وهذا نقدر نقول لكم بالنسبه لا ديفيرونس والمقارنه ما بين النوت 4 والنوت 5. الحقيقه النوت 5 زيد لا ميموار على هذا ب 1 جيجا. مميزات ديال الستيل اللي كاين في النوت 4 خاصك تجرو هكا. بالنسبه للنوت 5 غير تكليكي عليه كيخرج، هذه خاصيه في النوت 5. ولكن انا كنقول ان النوت 4 افضل بكثير من النوت 5 من حيث البطاريه ومن حيث ديزاين اكستيريور.
ومن حيث انه مكفيش البصمات وسهل ماشي المسح هذا التنظيف ديالو. بالنسبه للجوانب ديالو ما كتقبش فيه يعني ما كتخسرش فيه ساع، تبقى مزيانه. هذا ما يكون قوله في حق سامسونج نوت 4 ومميزاته التي تختلف بكثير على نوت 5. أتمنى يكون هذا الفيديو قد أعجبكم وفهمتم الفرق ما بين نوت 4 ونوت 5، وإلى اللقاء في حلقة مقبلة في قناتكم انفوتك فان، وإلى اللقاء.